بتعملي ايه يا ام ادهم؟ انت جاي ورايا هنا كمان؟ انت بتعملي ايه يعني؟ شكلك كده مختلع بنفسك كده وبتاع وايه، وقاعده على الفسيخه دي ايه بالهنا والشفا. الله يهنيك، اتفضل معايا. الف هنا وشفا يا ام ادهم. كلتيها كده ولا خلاص كده؟ خلاص كده. ده انت جبت اجلها. لسه. لسه والله فيها. ده بص بقى، لما تلاقي الحته اللي في الطرف دي. الله عليك يا ام ادهم، الله عليك يا ام. انا مش عارف انتوا بتاكلوا الفسيخ ده ازاي، بس يلا ماشي. ولا البصل الاخضر بقى. يا سيدي يا سيدي يا سيدي. ما اقولكش صحه. صحه. ده البصل ده صحه يا. الله ينور يا ام ادهم. ده فيها يعمل سندوتشين لسه. ما كفايه كده وانت حلفتيها. هات يا مات. احلى فسيخ جابوه لنا ابو ادهم النهارده. يكفي كده. روح. صراحه الجو ممتع. اتفضلوا معانا، اتفضلوا، بس احنا كلناها خلاص. الف هنا وشفا يا ام ادهم. الله يهنيك. يلي عالترعة حود على المالح. الدنيا ربيع والجو بديع، قفل لي على كل المواضيع. قفل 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 قفل. ماما البصل حلاق. البصل لا، هقول لك بقى. بص، فسيخ اللي بيخلي الناس تدوخ على طول مرة واحدة. خد هنا بصل. والله حلاق حلاق يا ماما.